من بعد ما تناقلت الصحف العالمية ابرزها ماركا الاسبانية وقالت كاينه مفاوضات ما بين الوداد وكريستيانو رونالدو ودارت ضجه اعلامية، ناضوا الصحافة اتصلوا بايت منا رئيس الوداد وقالوا له واش هادشي بصح؟ دابا ايت منا شنو قال لهم؟ قال لهم وصراحة هادشي غير هضره ديال الصحافة، وحنا ما تفاوضناش مع رونالدو وما عندناش نيه باش نجيبوه، السيد راه غالي بزاف، راه كان كيتقاضى 220 مليار ديال الدولار، وحنا ما عندناش الفلوس، راه عنده ارقام فلكيه، خاصو طائره خاصة، جورجينيا ولاده خصهم طيارة بوحديتها، خاصو دير له فيلا كبيرة وعاد الفلوس، حنا ما قادينش على هادشي. قال لهم ايت منا ولكن حنا راه ما كرهناش يجي يلعب معانا. بقى في هاد ايت قال لهم ما كرهناش يجي يلعب معنا، ولكن الا جات على خاطرو رونالدو يجي نعطيوه واحد المليون ديال الدولار، هذا الشيء اللي نقدروا نعطيوه، مليون ديال الدولار، هذا الشيء اللي نقدروا نعطيوه. دابا تخيلوا معايا رونالدو يسيق الاخبار باللي ايت منا باغي يعطيه مليون ديال الدولار، رونالدو باش غيجاوب يقول له ايت منا هذاك مليون ديال الدولار ديالك راه كنشريها غير pistache لجورجينيا وولادها في العشية باش كيدوزوا العشية.